عسلامة. اليوم باش نشوفوا لي فاريابل. شنو هما لي فاريابل، وقتاش نستعملوهم وعلاش نستعملوهم. كالعادة باش نشوفوا الالغوريثم والتراديكسيون تاعو في باسكال. باهي، عندنا كما قلنا في الفيديو اللي فات البروجرام تاعنا او الالغوريثم لازم يكون متكون من الحاجات هذه منظومة كيفاش نقولوها كل قواعد ديما لازم يكونوا حاضرين. بالنسبة للالغوريثم قلنا الالغوريثم تعطيه اسم، في الأغلب لازم يكون سينيفيكاتيف، بعدين لي فار، بعدين ديبي، بعدين فان. باهي، فيديو اليوم يحكي على الفاريابل. بالنسبة للفاريابل عندنا 4 ولا 5 أنواع هما الأكثرية مش تستعملوه، اللي هما الأونتي، الريال، الكاركتير، الشين دي كاركتير، والبوليان. باهي، شنو الفرق ما بين كل واحدة؟ باهي، نجيو للألغوريثم. نقولوا له كالعادة باش نطلبوا منه ميساج في الإكران، دونك نقولوا له écrire le parenthèse، نقولوا له donner un entier. lire زعما أنا هو منهم باش نقولوا له رير، أنا هي الفاريابل اللي باش نستوكيو فيها لونتيي، الطبيعة اللي هي الأ، خاطر إحنا ديجا مديكلارين الأ فاريابل أونتيير، دونك نقولوا له لير أ. باهي، نفس التريتمون باش نعملوه مع لي فاريابل الأخرين، أما الميساج هو اللي يتبدل. دونك نجيو نعملو كوبي لهذي و بيست كالعادة. بدلو اونتيي، بدلوه بريال. ريال معناها عدد فيه فاصلة، اونتيي عدد صحيح طبيعي من غير فاصل. قولوا لير، قلنا احنا عنا ريال عنا بي، دونك قولوا لير بي. باهي، نجيو تو باش نعملو نفس الحكاية. بدلو لونتيي هي ونبدلوها بالكاركتير. كاركتير نقصدو بيه حرف ولا عدد ولا نقطة ولا حتى اسباس. باهي، نفس الحكاية نقولو لير سي. نعاودو مرة أخرى، بدلو entier، قولولو chaîne de caractères. lire ch. باهي، بالنسبة للبوليان خليوها نرجعولها. باهي، هذاي في الالغوريثم. تو اللي عملناه تو نجيو نحولوه للباسكال. هوب، عندنا ديكلارين سي بون، ندخلو في البروجرام تاعنا. البروجرام شنو يقول؟ باهي، قولوا له رايت اعلان. فرق بين رايت وبين رايت اعلان انه رايت جست طفيشيلك، ورايت اعلان طفيشيلك الميساج وترجع لك للستر. فنعطيك اكزومبل. باهي، عندنا رايت اعلان دوني ان اونكي بوان فيرغول ريد اعلان. لحظة برك هنعملها كوبي قبل ما نعمرها. سي ريد اعلان عندنا ا. باهي، كنترول في، بدلو هذيا بي، فيرغول كنترول بدلو هذيا سي، فيرغول نفس الحكاية سي هاش بوان فيرغول. باهي، ونجيو تو نبدلو هذي تولي ريال، هذي تولي كاركتير، وهذي تولي شين دي كاركتير، مجموعة حروف ولا مجموعة كاركتيرات. شين دو كاركتير. باهي، تو سي بون. تو عندنا الفاريابلات عبيناهم، نحبو تو نافيشيوهم.
جست مادامني متفكر، الفاريابل اونتيي في الباسكال تولي انتجر. الريال اللي هي بالفرنسي 2 او تولي ريال ار او ا. الكاركتير تولي شار، والشين دي كاركتير تولي سترينج. كنت تفكروا في الفيديو اللي فات قلت لكم في الالغوريثم اي حاجه بالفرنسي تولي في الباسكال ولا في اي لغه اخرى بالانجلي. باهي نجيو تو نافيشيو لي كاركتير بتاعنا، نعملو سباس، نقولو له رايت الين. باهي تو ركزوا معايا خاطرش نعملو ميساج فاريابل ميساج فاريابل، ركزوا معايا. دونك نقولو له ا إيكالا هاكا ميساج، تو باش نحطو الفاريابل بتاعنا. الميساج اللي من بعدو نقولو له سباس بي إيكالا فيرغيل بي. الميساج اللي من بعدو كيف كيف نقولو سي إيكالا فيرغيل سي، والميساج اللي من بعدو نقولو له سي هاش إيكالا لحظة برك فيرغيل سي هاش. هوب نجربو زعما معندناش شي غلطة ولا حاجة، نقولولو كومبايل باش يقولي سجل البروجرام بتاعك. اوكي اوكي باهي عملنا كومبايل جاونا باهي معندناش حتى غلطة. لحظة برك مازال يكومبيلي. قالنا عندك غلطة. وش قالك؟ قالك error دو syntax، عندك بوان فيرغول ناقصة في الليني 5. الليني 5 لهنا ديما أرجع للي قبله اللي هو لنا عندي بوان فيرغول غلطة. نعاود نعمل كومبيلي جاونا باهي المرة ديا نخدمو. قالك أعطيني أونتيي. باهي أونتيي معناها عدد هيكا ولا؟ أني نحب نعطيه، أني تو باش نعطيه حرف نشوفوه زعما باش يقبلو ولا. أوب قالك عندك ايرور. علاش عندي ايرور؟ خاطر أني قلتلو أعطيني أونتيي وبعدين قلتلو راهي الفاريابل باش تكون فيها حاجة أونتيي. باهي اللي هي هذي أونتيي. دونك نعاودو نخدموه. قالك أعطيني أونتيي نعطيوه 23. أعطيني ريال. تو الريال هو ينجم يكون يا عدد بالفاصل ولا عدد من غير فاصل. باهي باش نعطيه عدد بالفاصل مثلا 12.5. تو أعطيني كاركتير باش نعطيه نقطة استفهام. أعطيني شان دي كاركتير هلو وورد. أوب شوش قالك؟ قالك أ إيكالا 23 بي إيكال عدد هذا الكل. باهي ركزوا معايا في البي اللي هو الريال. الريال عطيناه 12.5. قال لك عندك البي ايكال 1.25 بويسونس 10. باهي مش بويسونس 10 يا ربي، فوا 10. هذه يقصد بها فوا 10. عندنا 1.25 تضربه في العشرة يولي 12.5. كي نحبوا احنا نتخطوها الكتيبة هذيا تنقول لكم شنو تعمل. باهي عندنا السي اللي هي كاركتير غنافيشاها، والسي هاش اللي هي جملة عطاك الجملة. باهي تو نرجعوا البي اللي هي الريال اللي هي فارق لق. كي نحبوا نعملوا افيشاج مزيان نجيو بعد البي ونقولوا له بي دو بوان 0 دو بوان 3. شوفوا شنو معناها اللي قلته اني تو. نعملوا كومبايل نعملوا اكزيكيتي. العدد اونتي نعطيو 25. الريال ركزوا في هذه نعطيو 13.75. كاركتير نعطيو ال مثلا. شان دي كاركتير نقولولو ساليو. شنو افرز. اما خير لافيشاج تاع بكري لافيشاج تاع تو بالطبيعة افيشاج تو خير. باهي اش معناها اللي كتبتو اني كل 2.0 2.3؟ معناها الريال نحبك تفيشيلي بعد بعد الفاصل 3 كاركتيرات. نبدلو 3 هذيا نبدلوها بالدو. نعملو كومبايل نعملو اكزيكيتي. اونتي 14. ريال ركزوا تو عطيناه الريال احنا 16.5423. باهي هكا نعطيوه كاركتير مش عارف نعطيوه هيكي شان دي كاركتير اللي يجي. اوب ليش شنو عطانا؟ هي الريال فيها 16.5423
عطانا 16.54. علاش 16.54؟ خاطر قلت له لهنا زوز ارقام بعد الفاصل. دونك على قد ما تحب تفيشي ارقام بعد الفاصل تبدل هذه، تحب تفيشي 5 تعطيه 5، تحب تفيشي 1 تعطيه 1، تحب ما تفيشيش حتى رقم تعطيه 0. خدموها شوفوها، هذه 5 مثلا وعندك 2.356. دوني كاركتير نعطيه 4، خاطر 4 هي بحد ذاتها كاركتير، تنجم تكون في سياق جملة أو في سياق رقم، سا ديبون انت والفاريابل اللي مش تستوكيها في وسطه. شان دي كاركتير اللي يجي اوب ليش عطاني توا البي اللي هي 2.356 ردها لي عبارة اونتيي. كيفاش ردها لي اونتيي؟ قلت له ما تعطيني حتى رقم بعد الفاصل. به عطانا منها توا احنا هذه نفسخوها. باهي تو كي نحب اني ندخل فاريابل اخرى دو ميم تيب كو معناها كيما نقولوا عندك هذه، نحب ندخل فاريابل اخرى نفس التيب نتاعها نسميها مثلا مثلا نسميوها نسميوها مثلا صوم، حاجه كيف هكاك. جينا هذيك نعمل فيرجول بعدها ونكتب الفاريابل الجديده نسميها مثلا صوم، التيب نتاعها اونتي. نقولوا الفاريابل صوم هذه نحب نحط فيها مثلا النومري ذاك نحب نضربه في 5 ونحطه في وسط الفاريابل صوم. شنو نعملوا؟ نجيو بعد التريتمون حاجة بيه نحطوا صوم دو بوان ايكال، معناها راني مش نصب في وسطه ا فوا هي نجمة في باسكال فوا 5 مثال، وبعدين نقولوا له رايت ln ولا نزيدو ميساج نقولوا له فوا 5 إيجالا فيرجول ميساج فيرجول فاريابل. باهي اللي كتبته هذا نحب نعمله اني في لا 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 الحمد لله في في الالغوريثم شو تولي نزيدو الساعة لهني نجيو نزيدو الفاريابل سوم فيرجول سوم ونرجعوا لنا نقولوا له سوم وثبتوا مليحة بوان ايجال في الالغوريثم تولي رسوا نرمزوا لها هيك فلاش ماشي للفاريابل اللي مش نحطه في وسطها. دونك انا سوم تساوي فوا 5. نرجعوا بعدين نقولوا له اكرير افيشي لي في الاكران معناها فوا 5 إيجالا فيرجول الفاريابل نتاعنا اللي هي مش هذه غلطة مني يعني اللي هي سوم. نرجعوا من هنا نصلحوا غلطتنا، هي تولي سوم. اوكي نعملوا كومبايل رجعنا باهي عنا حتى غلطة باهي قولوا له اونتي 5 خليونا في 5 ريال 6 مثلا ان كاركتير كا جملة ال ام كا مثلا شوش قالك فوا 5 ايكال 25. إيه. عندنا فونكسيون في الباسكال اللي هي تمشي كان على الباسكال نقولوا لها اس كيو ار، اس كيو ار تي، اس كيو ار تي صحيح. واحدة تعطيك الكاري نتاع النومبر هذاك، واحدة أخرى تعطيك الراسين كاري. إيه نجيو نجربوهم الزوز. نرجعو لهني نقولو له مثلا اس كيو ار وبين قوسين الفاريابل هيك اللي هي نعملو فيرجول نعطيو ميساج مثلا عزينا هيك مثال، بعدين نقولو له اس كي ار تي باهي تو لازم نعطيو الأ تنقولك شو نعطيو باهي عطينا النومري لازم الرصين متاعو يكون واضح والكارلي متاعو نعطيو مثلا 4 ريال 6 ام 2 ام باهي
عندنا قلنا احنا باش نعملوا الكاري وراسين كاري نتاع الأ نتاعنا هو الكاتر. باهي نورمالمون الريزلتا لازم يطلع لي 2 و 16. باهي طلع لك 16 و 2. باهي الافيشاج الثاني ما عجبنيش يعني. باهي دونك كيفاش نعملوه؟ عندنا راسين كاري نتاع ان اونتيي ينجم يكون ريال. دونك نجيو نعملو كي بكري، نقولو 2.0 2.2 مثال. نقولو له كومبايل، نقولو له اكزيكيوت دوني نومبر. ولا لحظة نوريكم فازة مزيانة باش ما نقعدوش نعملو في نفس التريتمون طويل. نجيو لنا ونحطوه هذا الكل ما بين كومنتير، معناها عبارة هذه ولا تصويرة، ما عادش يتعدى البروجرام يوصل لنا هوب ينقز لنا هنا. نحط هذه الكروشيات معناها هذا الكل يولي انفيزيبل بالنسبة له هو. نعملو كومبايل نعملو اكزيكيوت نرجعو نعطيوه كاتر. شوش طلع لك؟ طلع لك 16 و 2.00. هو يقول القائل 2 نومبر اونتيي، راسين كاتر هي 2. باهي علاش طلع لي في الزيروات؟ نعطيكم اكزومبل اخر. نقولوا له لونتيي نتاع 2 اللي هو نورمالمون 1.4 كان مانيش غلط. شوش طلع لك؟ 4 اللي هي 2 كاري و 1.41 اللي هو الراسين كاري تاع 2. هاك علاش الفاريابل الفونكسيون راسين كاري لازم ديما تكون معاها الكتيبة هذه باش تطلع لك افيشاج مزيان. الافيشاج ينقصوا عليه البروفات في النوت. باهي هذايا بالنسبة للأونتي. نفس لي فاريابل يا ربي شبيني على الفاريابل مش عارف. نفس التريتمون يصير على الريال، خاطر ما يفرقوش ياسر على بعضهم، بخلاف انه واحدة بالفصل وواحدة بلاش. باهي نجيو تو للشين دو كاركتير والكاركتير. باهي نفسخو هذا، نفسخو نرجعو هذا. باهي نفسخو تو هذا يخلي نعمل كومنتير جوست هذا هكا. كومنتير لنا يتنحى ونجيو نحطوه لهنا كومنتير. توا ضايع ولا انفيزيبل. تو باش نخدمو على الكاركتير وعلى الشين دو كاركتير. نوريكم فازة. الجملة اللي هي شين دو كاركتير ماهي متكونة من برشا كاركتيرات. دونك نفترضوا اني نحب الكاركتير سي هذا، نزيدو للجملة سي هاش. مثال سي هاش نكتب فيها بونجو من غير ار، والار كتبتها لهنا. يعني نحب نزيد الار للسي هاش. شنو نعملو؟ سهلة ياسر، نجيو نعملو سي هاش دو بوان ايكال سي هاش بلس سي. نفس الشيء نفشو رايت لين سي هاش ايكالا فيرغول سي هاش جديدة. نعملو سباس عزينا بوان فيرغول كومبايل اكزيكيوت. كاركتير ار ونجيو للسي هاش نكتبو بون جو، ثبتو فيه بون جو من غير ار. شوش طلع لك؟ بونجور. نفترضوا اني كتبت العكس لهنا، ما كتبتش سي هاش بلس سي، كتبت سي بلس سي هاش. دونك شنو تتوقعوا يفشي لك؟ اكزيكيوت نكتبو ار كي العادة وبون جو ثبتو مليح بون جو، والار صبيتها في السي. شوش قالك؟ ار بون جو. فهمتوا كيفاش توا؟ باهي نفترضوا به السي هذي نحيوها ما عادش كاركتير، نردوها حتى هي شين دي كاركتير سي فيرغول سي هاش سترينج. نعملو كومبايل نعملو اكزيكيوت. به باش نقولو مثلا الشين الاولى نقولو بون، الثانية جور سي هاش بونجور. باهي نجيو نصلحو جوست الميساج
قولوا له donnez la première chaîne de caractères. وذي نردوها donnez la deuxième chaîne de caractères ونجيو لهني. باهي لحظة برك عندي فكرة باهية. افترضوا اني اعطيتك جملة واعطيتك جملة اخرى نحب تلصقهم في بعض، لما هو لازم يكون فما اسباس بيناتهم باش تظهر واضحة. فما زوز طرق، الاولى واللي هي سهلة، نعمل كومبايل لحظة اكزيكيوت. ديو مثلا احنا باش نحطوا السي مع السي هاش في وسط السي هاش. باهي نجيو الاولى نقولوا له مثلا salut je m'appelle كتبتها غلطة je m'appelle. شوفوا ركزوا توا je m'appelle اوب زدتها اسباس او هذا اسباس. والثاني دوني لا دوزيام سامي مثلا. شو كاش طلعت صالي جو مابيل سامي. نفترضوا اني ما زدتش الاسباس هذاك، شوفوا كيفاش مش تطلع. قولوا له سالو جو سوي من غير سباس، ثبتوا مليح سامي. اوب ريت كيفاش طلعت جو سوي سامي ماستر. هذا حلو. الحل الثاني بسهولة تامة توظف اللي علمتهولك وتجي لهنا ركز مليح، ريتك بلوس هذيك تعمل بلوس اسباس تو سامبلومون، تحط كومبايل تحط اكزيكيوت ثبتوه سالو جو سوي. هذه الجملة الأولى من غير اسباس، والثانية سامي. شوفوا لافيشاج اوب سالو جو سوي سامي. نحب نزيد بوان ديكسكلاماسيون في الاخر، نفس الشيء بلوس وما بين ساج تحط بوان ديكسكلاماسيون. نجيو نزيدوها اسباس على الزينة. ريتو تقولوا لي شنو الفرق بين هذه ميساج وهذه كاركتير دخلتنا بعضنا. ساهل ياسر. الميساج شنو فيه؟ هو مش فيه شان دي كاركتير. دونك كي نحب كاركتير واحد نحط نعمل ديكوت هذوما. سهله الحكايه. نعملو كومبايل نعملو اكزيكيوت نقول له سالو، ما نخليوه ساليو حد هاي جو سوي سامي. طيب تو قلبناهم جو سوي سامي. اوب ريت طلع لك سالو اسباس جو سوي سامي بوان ديكسكلاماسيون. باهي هذايا نتصور كملنا الكاركتير والشان دو كاركتير والامور كل واضحه. تو باش نخدمو على البوليان. باهي نجيو نحطو هذا ما بين كومنتير باش نخدمو على البوليان. بوليان سيدي هي كيما البينار، زيرو ولا ان، فري ولا فو. باهي تنجم تاخو حاجتين برك اللي هما يا فري يا فو. باهي لا اله الا الله محمد رسول الله. نجي نقولو مثلا تي لو بوان ايكال ترو. خاطر قلت لكم في الالغوريثم الفرنسي في التراديكسيون تولي بالانجلي نفس الحكايه. يعني تقول له مثلا تي رسوا فري تو سامبلومون ولا فو اللي هي تولي فولس. باهي كيفاش نستعملوها؟ عندنا تي رسوا ترو. باهي نجيو مثلا نقولوا له رايت الين تي. باهيش هيك نجيو نخدمو اكزيكيوت. شو طلع لك؟ ترو. باهي نجيو تو نقولوا له مثلا تي رسوا نوت غلطة نوت ترو. نوت ترو باللوجيك شنو مش يكون؟ عكس ترو مش يكون فولس. اوب تي رسوا فولس. باهي يقول القائل علاش نستعملوا فيها احنا البوليان هذه؟ شنو حكايتها؟ البوليان هذه مش نستعملوها برشا في الفيديوهات الجايين اللي هي تمثل عبارة تيست. مثلا
نعطيك بروجرام اني نقول لك صنع لي ابليكاسيون ولا اي حكايه، شوف لي اني ندخل لك نومري، انت شوفوا لي بوزيتيف ولا نيجاتيف، وكانوا بوزيتيف طلع لي ميساج قول لي راهو بوزيتيف. سي احنا نستعملوا فاريابل بوليان ونقولوا له كانك النومري هذاك بوزيتيف، دونك التيست نتاعنا اللي هي التيب نتاعها بوليان تاخذ ترو. بعدين نقولوا له كان التيست تاخذ ترو، دونك افيشينا اللي هو بوزيتيف. سينون اش معناها؟ معناها العكس، الكا الاخرى اللي هي عكس ترو دونك فولس. كان فولس راهو النومري هذاك نيجاتيف، دونك افيشي لي نيجاتيف. الحاجات هذوما باش نمشيوهم في الفيديوهات الجايين، خاطر ميزات لي بوكل وميزات الكونديسيون كل. فيديو اليوم مكمل، ان شاء الله يكون عجبكم. كالعادة جيم وبارتاجي مع اصحابك وراكم فيديوهات الجايين.